دار البرجوازي كتقدم لكم عرض خيالي مع الشيف العيالي بمناسبة عيد الفطر. الله يتقبل الصيام والقيام لجميع المسلمين. انا هنا كاين في الملتقى الطرق ديال سيد الخدير، قرب rond-point جورج. كنمشيو في اتجاه الملحقه ديال الوفاق، commissariat الوفاق. كيف ما كتشوفوا قدامكم غتمشيو على يدكم اليسار نيشان. هذه بالنسبة للناس اللي كتبوا البرجوازي في الويز وما طلعاتش ليهم، فالطريق ساهله وباينه وواضحه. غنمشيو في اتجاه المحطة ديال الطوبيس 20، ما بعيداش بزاف، même pas واحد 100 متر. هانتوما غادي تشوفوها ديال المحطة 20. كاينه هاد الهبطه هادي غادي تخليوها وغادي تهبطوا مع الهبطه الثانية. كاينه الهبطه ديال المكتبه، تهبطوا نيشان. هنا كاينه مؤسسة المختار السوسي، تهبطوا معاها نيشان. وهاد الهبطه هادي كيسميوها شارع ديال الريزوات، لحقاش قدامكم كاين ثلاثة د الريزوات كيبانوا من راس الشارع. وهانتوما وصلتوا لدار البرجوازي. مرحبا بكم نتوما وجميع العائلة ديالكم اللي بغى يفرح الوليدات بمناسبة عيد الفطر. هذا هو المحل ديالنا.